شباب، هسه احنا قاعدين لا شغل ولا عمل وظالين بس ناخذ غيبه. طلابه، انت كل ما تحكي تجيب لنا طلابه، شو اسكيت؟ قنبل، انا احكي بس عن نفسي، لا تاخذ على روحك. طلابه، لا ظل تلف وتدور، ترى انا اعرف سوالفك، عندك شيء كتهن. يلا، شو تقول قنيبل؟ طلابه، قول وفضها، يلا. شباب، عندي خوش مشروع. ايه، انا اريدك هيك، احب المشاريع والشغل. نشتغل بالسحر والشعوذه، بفلوس ديك، ها، كله حمر. امور شنو من شغل هذا؟ انا راح اشتغل ساحر واشتغل بسوالف الشعوذه، وراح اعين رامي وياي، اعطيه اليوم 100000 وانت 100000. رامي، احسب حسابك من وجه كله بالكوفيات. اجيب لك اخبار موش؟ اي عافيه رامي، جيب الاخبار بحجه فاعل خير. عشان ايدك طلابه، هاي خوش فكره، بس قل لي انا شنو شغل وياكم؟ انت شغلك جني. ادري بيك مو خوش ادمي، الا بس لا ترتاح. اوقف قنبل، خلينا نشوف الشغل شنو هي، فهمنا شنو شغل قنبل بالمضبوط. قنبل مو قزقوم؟ اي. هو قزوم، حتى وجهه ما له غراض بالسوق، وعبالهم جني وكنه فانوس ويخافون من عنده. واني من اسوي هاي السوالف الشعوذه راح انادي عليه وهو لابس ابيض وكنه جني، فالعالم راح تصدق بينا، واحنا اصلا عندنا اخبار من رامي. ايه، كلام طلابه صحيح، انا بالعلوم وشفت شلون يفكر طلابه، ايش عبالك من هسه احنا بالنص. طلابه، بروح ابوك، انت مو سحار؟ ايه. طول لي قنبولي. اسكيت، خلينا نقوم لا، ما نبلش. يطول. يلا مشونا. يلا. والله اخوي تعبت، انا باكر محكمة اخوي وما ادري شو اسوي. يا اخي ليش عجب ما شكلته محامي؟ اخوي انا موكل اثنين محامين، بس الشغلة حيل تعبانة. اي، والحل شنو؟ والله اخويا ما ادري. الو، حياك الله. لا لا، اطمئن اطمئن، شغلتك محلولة يمي. ها، كان غير البارحة مطلع واحد من حبل الاعدام. اقول لك يا ربك، يمكن هذا يحل قضيتنا. نحكي. شاش منتظر؟ اسولف. السلام عليكم خويا. ايه، يلا في امان الله. وعليكم السلام، تفضلوا. والله اخويا عندنا شغلة وياك ونريد نسولف بيها. ايه، تدللون اذا اقدر. خويا، مو احنا سمعناك تقول هسه قبل شويه مطلع واحد من حبل الاعدام؟ هاي بسيطة. والله اخويا هي شغلتها بسيطة، تاهمينه ب 600 مليون. ادليكم بواحد مضبوط وشغله فول الفول، قاعد ببستان، بس انتم ها اخذوا له قشه زينه وهو يحلها. اي خويا، عندنا البستان، خل نقوم ناخذ لنا قشه زينه ونروح له. يلا اخويا، احنا نترخص منك. ايه. الو، اشوك اشوك، خوش صيده. ايه. كر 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 كر. السلام عليكم. وعليكم السلام. انا ادري بيكم واعرف الجايين بي، كل شيء ادري بيكم. كركوك، قل بسرعه، ذول علينا جايين، كركوك. ولا جاوا طلعوا اخوهم من السجن لان شو اخوهم عنده 600 مليون. هاي الخرزه اخذناها من المحكمه، هي الطلعه. هاي الخرزه قيمتها 5000 دولار. كوش كر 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 كر، سمعت سعرها لين غاليه هاي. يا عم، هاك هاك ذي فلوس، بس الخرزه وين؟ الخرزه على الصاحبه. وين لقيت هاي الفكره؟ ب5 دقائق طلعنا 5000 دولار. ولك قنبل، روح لمكانك وشوف ايش راح يصير، روح. ها اخويا، خيرك؟ شو اشوفك متوتر او تحكي وين روحك؟ والله يا اخويا ما خليت الدكتور ما رحت له وما صارت عنده خلفه، جبت هذا العلاج وما تصير عنده خلفه. وين دلك الحل؟ خويا، اذا هالشي الحكي، الهديه تعجبك اجيبها لك. راح ادليك بشخص مضبوط. والله اخويا، اذا هالشي الحكي ادفع 100 مليون بس تصير عنده خلفه. انا احب اساعد الناس في سبيل الله، مكانه ترى بالبستان، بس تروح له يعطيك مرادك او ثاني يوم يجونك توم. خويا، الدنيا بعدها بخير وهذا العلاج ما احتاجه، في امان الله. الله ياك. كر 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 فر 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 فر. انا جايك على مود تصير خلفه، وش تريد انطيك؟ فلوس ايش قد ما تريد انطيك. لا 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 لا، لا تحكي لا تحكي. اولا احنا ما ناخذ فلوس، ومرة ثانية لا تحكي، خليني اجيب الجني مالتي. كر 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 كر. هذا عسل من اليمن بمواد من جنوب افريقيا. قال عسل خلال شهر يصير عندك اطفال، وبخدمة توصيل سعر 10,000 دولار. بويه متطورة الشغلة، شنو هاي جنون صار عندهم خدمة توصيل. عندك فلوس على مود اعطيك العلاج لو ما عندك؟ طين العلاج وهاك هاي الفلوس، الله وديكم. ولك هم زين ما فلتتها وضحكت. ها قنبولي، شلونها مشاريعي؟ شوفك توقعنا ببلوه. بس ثق بيه وشوف شلون راح صار. ها شباب، يلا نقسم الفلوس بالنص. يلا قعدونا. هلا شباب، عسل يمني توصيل من افريقيا ب 10,000 دولار، مو؟ هذا البطل عنصر ويانا على مود نعرف النصابين امثالكم. ولك تلاضع اذا الله وياك اوصل حبل الاعدام. قوموا هاي بسرعة، يلا على السجن.